السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال واحسن الظروف ان شاء الله. اليوم بغيت نقدم لكم طيبيطات صغار كيجيو رائعين ولذاذ. ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. بسم الله. عندي هنايا في قصريه وضعت زلافه كبيره ديال الفينو. النوع يكون شويه ديك النوع الصلب، هانتوما كي كتشاهدوا معايا في الكاميرا، يعني ما يكونش رطب، يكون صلب شويه حرش، يعني شويه. زلافه كبيره. عندي هنايا زلافه ونص ديال الفورس او الفرينه من نوعيه تكون ممتازه باش كيجيونا البطيبيطات زويونين. وعندي هنايا ملعقه صغيره ديال الملح، وعندي هنايا ملعقه صغيره ديال سكر حبيبات او سنيده، وعندي هنايا ملعقه كبيره خميره الخبز، وعندي هنايا 2 معالق كبار او 3 معالق كبار ديال زيت العود، وعندي هنايا الماء الدافئ لجمع الخليط. غندوزو للطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي ندير هي غادي ناخذ واحد الكاس اللي غادي نوضع فيه ملعقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. بسم الله. وغادي نوضع فيه ملعقه صغيره ديال سنيده، وغادي نوضع عليه واحد شويه ديال الماء صافي. وغادي نخليو هاد الخميره ديالي تتفاعل ليا مزيان واحد 3 دقائق ولا 5 ديال الدقائق، لان هي اللي صراحه الله كتساعدنا باش البطيبيطات ديالنا كيخمروا لينا. صافي انا غادي نغطي هاد الكاس ديالي، يعني هاد الخميره دي نخليها تفاعل لي مزيان، وديك الساعات غادي ندوزو باش ان شاء الله ملي توجد ليا ندوزو باش ان شاء الله نجمعوا العجين ديال البطبوط ديالنا ان شاء الله. حاولوا منين تخليوها تختمر غطيوها واحد بابي سيلفيريزي بحال هكا باش ما كتاخذلكمش الوقت ودغيا كتفاعل لكم الخميره. صافي انا غطيتها، دابا غادي نخليها تفاعل لي مزيان وعاد نرجع معكم. صافي هانتوما كي كتشاهدوا الخميره ديالنا تفاعلات، هانتوما هي تفاعلات. دابا غادي ندوزو ان شاء الله باش غادي نعجنوا البطبوط ديالنا. بسم الله. غادي نخلطو بعدا الفرينه مع الفينو. بسم الله. تبعوا معايا المراحل، يعني خطوه بخطوه، وان شاء الله غادي ننجح معكم هذا البطبوط. صافي من خلطت الفينو ديالي مع الفرينه او الفورس، دابا غادي نوضع الملح ديالي، ملعقه صغيره د الملحه حتى هي غادي نخلطها مع الطحين. صافي انا خليتها مع الطحين. دابا غادي نوضع الزويته ديالي، ما عندكمش زيت العود ديروا زيت، يعني زيت العاديه. وغادي نوضع الخميره اللي تفاعلات لي. وغادي نوضع الماء الدافئ شويه بشويه. بسم الله. ونبداو نجمعوا العجين ديالنا. صراحه ديك زيت العود كتخلي العجين رطب، يعني كتخليه كتعطي يعني واحد الرطوبيه للعجينه ديالنا. وديك الملعقه صغيره ديال السنيده كذلك الدور ديالها انها كتعطي واحد اللون ذهبي للبطيبيطات ديالنا. نبقى نوضع شويه بشويه ديال الماء ونحاولوا ندلكوها مزيان. ومنين نجمعوها نحاولوا ندلكوها مزيان، لان هذا العجين هذا عجين البطبوط خاصو يتدلك مزيان.
دابا غنخدم يدي بجوج. هذا واحد شويه ديال الماء هنا. صافي هذيك الساعات غنحاول نجمع العجين ديالي مزيان. نضيف واحد شويه ديال الماء وغادي نغطي. حاولوا تلكوها مزيان، تلكوها حتى تحسوا بها يعني تجمعات وتلكات. حاولوا في الاول تربيوها قاصحه وفي الاخر تبقاو تعطيوها الماء حتى كتخفف لكم شويه. صراحه بالله ما كاين ما احسن من الانسان يعجن بيدو ويدلكها مزيان. كتحسي انك درتي واحد الجهد. صافي انا غادي نمشي على هاد الطريقه هذه حتى ندلكها مزيان وان شاء الله غادي نرجع معاكم. اللي بغيت نقول لكم هو ان كل ما رشيتو يعني رشيشه ودلكه رشيشه ودلكه رشيشه ودلكه راها كتسلك لكم مزيان. يعني ديروا غير شي المهم رشيشه وتعطيو الدليك، رشيشه ودليك صافي وكتدلك لكم مزيان. صراحه انا كنحس بها بدات كترخف ليا. صافي انا غادي نزيد نكمل معها واحد شويه ومنين صافي نكملها ونرجع معكم بالدليك. صافي باش تعرفوا العجين ديالكم تدلكات مزيان منين تبقاو ديروا له بحال هكا تبقاو ديروا واحد الصوت بحال هكا عرفوها تدلكات 100%. هانتوما سمعوا كدير واحد الصوت ضروري. هانتوما شوفوا عرفوها تدلكات لكم مزيان وما بقى لكم ما تزيدوا. صافي ديك الساعات غادي تجيبوا سمعتوا الاصوات اللي كدير هكا خصها دير لكم باش تعرفوا العجين ديالكم تدلك لكم. سمع كتبقى تخرج الهواء. ايوا عرفوا ديك الساعات العجينه ديالكم بدون شك انها تدلكات لكم مزيان. صافي شو كاينات ولات رطبه ولاتي مدلوكه. دابا غادي نمشي باش نوضعها في واحد الاناء. هانتوما شوفوا منين دلكت العجين ديالي دابا غادي نوضعها في الاناء اخر. غادي نوضعها في هذا الاناء هذا. هانتوما شوفوا معايا كي العجين ديالي مدلوك مزيان. غادي نوضعها في هذا الاناء هذا وغادي نغطيها ببابي سولفوريزي. غنغطيها مزيان باش ما كتدخلش الهواء ليها وصافي. وغادي نخليها واحد نص ساعه المدانه حتى يتضاعف الحجم ديالها تخمر ليا مزيان وان شاء الله ديك الساعات نرجع معكم. صافي انايا رجعت معكم. انايا فاش خليتها تخمر ليا هانتوما كي كتشاهدوا راه ضاعف الحجم ديالها. صافي دابا غادي نزولوا ديك البلاستيكه
وغادي نحاول نخرجوا من هذيك الهواء. نخرجوا من هذيك الهواء بحال هكا صافي. وغادي نحاولوا نوضع واحد شويه ديال الفرينه، غادي نحاول نقطعها تقريبا واحد 4 على 4 أو 5. بسم الله. صافي انا جاتني ال4. وغادي نحاولوا نكوروها بحال هكا صافي. وغادي نخليوها ترتاح لينا. غادي نغطيوها بديك البلاستيك باش ما تنشفش لينا، لان دابا الحال سخون دغيا العجينه كتنشف. صافي ها هي كورت هذه عاوتاني كذلك. صافي خليتها كذلك حتى هي ترتاح. كنبغي نمشي معكم يعني خطوه بخطوه باش ان شاء الله ينشف معكم هذا الميني بالضبط. صافي غادي تخليوهم يرتاحوا، تغطيوهم بلاستيكه، يعني اللي ما غتخدموش بهم غتغطيوهم بلاستيكه كتخليهم يرتاحوا. صافي انايا هادو غادي نخليوهم على جنب. غادي ندير هذه وهادوك غادي نغطيهم بهذه البلاستيكه او بابي سيفيريزي بحال هكا صافي باش يعني ما ينشفولناش. صافي وهذه غادي نحاول نطلقها معكم. غادي نحتاج هذا المول هذا على هذا الشكل هذا دائري. نتوما الا ما متوفرش عندكم في المنزل ممكن تاخذوا غير زليفه او كاس يكون شويه كبير، يعني على قد الطبيطه الصغيره صافي. وتبقاو به يعني تخرجوا العجين ديالكم، يعني تبقاو تضغطوا عليه يعني بهذا يعني بالزليفه او الكاس اللي قلت لكم. صافي انا غادي بسم الله نطلق معكم هذه العجينه هذه. بسم الله. انا كنحاول نسرحو، كنسمع بحال ديك البويقات يعني انها مدلوكه مزيان. حاولوا ما امكن انكم تسرحوها مزيان. سمحوا لي غادي نكمل معكم. حاولوا ما امكن توضعوا واحد شويه ديال الفرينه باش ما كتسقلكمش على سطح العمل. صافي وحاولوا ما ترققوها، ما تجيكم غليظه، يعني يكون السمك السمك يعني عادي، ما غليظه ما رقيقه، متوسطه في السمك ديالها. هانتوما كيف كتشاهدوا. صافي بارك عليها. غادي ناخذ ديك المول وغادي بسم الله نستخرج. نحاول نزيد عليه مزيان. صافي نحاول نستخرج هيا بشويه عليها وصافي. هانتوما هادو نستخرج يعني الطبيطات او ميني بطبوط بحال هكا. وغادي نوضع في الصينيه اللي كنت وضعت عليها منديل. صافي وغادي نبقى هكا مستمره على هذا الشكل هذا. غادي نعاود ندير معكم وحده اخرى، يعني هذه الطريقه انا هذه كتجيني ساهله.
هانتوما من الاحسن ان ما يكون عندكم هذا المول هذا باش كتكون يعني هانتوما حاولوا تقادوها غير بيديكم، ماشي انكم بحال هكا. صافي حاول ان الا كان عندكم مول من الاحسن باش ملي كتقطعوا به ما كيعذبكمش بحال هكا. صافي ها انايا غادي نمشي على هاد الطريقه هذه، غادي نزيد نكمل معكم. بحال دابا هاد البلاصه هذه لقيتوها مازال ما مدلوكاش، تعاودوا يعني تزيدوا تغرقوها بالله بحال هكا. صافي وتقطعوا صافي. هانتوما حاولوا ديروا الفرينه باش ما تلصق ليكمش على سطح العمل. صافي دابا انايا غادي نمشي على هاد الطريقه هذه بالعجين ديالي كامل، وغادي نغطيها ونخليها حتى تختمر ليا مزيان، وديك الساعات ان شاء الله غادي نرجع معكم باش نطيبوها في المقلاة. صافي من بعد ما خليت الميني بطبوط ديالي يختمر ليا غادي ندوز ان شاء الله باش نصاوب معكم الحشو اللي غادي نوضعو فيه. بسم الله. عندي هنايا جوج بصلات بيض مقطعين قطع صغيره، وعندي هنايا الزيتون واحد الكميه ديال الزيتون شرائح، وعندي هنايا المعدنوس جوج معالق كبار و4 المعالق كبار ديال القزبور، ضاعفوا الكميه ديال القزبور على المعدنوس. عندي هنايا التوابل نص معلقه ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال الفلفله حمراء، جوج فصوص ديال الثوم يكونوا كبار محكوكين، ملعقه صغيره ديال الملح او الملح حسب الذوق. عندي هنايا ملعقه كبيره ديال المطيشه ديال الحك، وملعقه صغيره ديال الهريسه. عندي هنايا الخس للتزيين، وواحد نص حامضه معصره، زيت المائده، وعندي هنايا الكبده ديال الدجاج اللي سبق لي وغسلتها بالخل والمليحه وقطعتها قطع صغيره. هنا عندي تقريبا واحد 8 ديال الحبات ديال الكبده ديال الدجاج، وعندي هنايا الفرماج كذلك للتزيين. غادي ندوزو ان شاء الله للطريقه ديال التحضير ديال الحشو ديالنا. غادي ندوزو ان شاء الله الطريقه ديال التحضير. عندي هنايا البصله، وعندي غادي نوضع واحد الكميه ديال الزيت، واحد 3 معالق كبار ديال زيت المائده. غادي نوضع التوابل، وغادي نوضع الثوم، غادي نوضع الملح، غادي نوضع نكمل معاكم. صافي غادي نوضع مطيشه ديال الحك والهريسه، وغادي نوضع القزبور والمعدنوس، وغادي نخلط التوابل مع البصيله والقزبور والمعدنوس. المكونات كاملين غادي نخلطوهم حتى نحس بالبصله ديالي صافي طابت ليا. حاولوا ديروا الشرموله تكون يعني على حقها وطريقها باش كيجي هذا الحشو بنين بزاف. يعني هذا الحشو هذا صراحه كيجي غزال وبنين. راكم عارفين الكبده ديال الدجاج خاصها تجي مشرمله الشرموله المغربيه على حقها وطريقها. صافي انايا غادي نمشي على هذا، يعني نحرك المقادير ديالي ديال البصله وصافي، ونخليها تطيب ليا مزيان. وفي الاخير عاد حيت الكبده دغيا كطيب لينا عاد نوضعوا الكبده والزويتينات. غنرجع معكم باش نقول لكم انكم خاصكم توضعوا نص حامضه، ضروري انكم توضعوا عصير نص حامضه، ولا عندكم الحامض مصير تا هو قطعوا قطع صغيره وزيدوا تا هو كيعطي واحد الاضافه زوينه لهاد الشرميله ديالنا. صافي انا غادي نبقى هكا حتى طيب ان شاء الله تعيني تقلى ليا البصيله ديالي، وعاد نوضع الكبده والزيتون. صافي من بعد ما حسيت بالبصله ديالي دخل فيها شويه ديال الطياب، دابا غادي نوضع الكبده ديالي، وغادي نوضع ديك الكميه ديال الزيتون. صافي وغادي نحرك الكل مزيان. صافي وغنخليها على عافيه مهيله حتى طيب لي الكبده ديالي.
وصافي ان شاء الله توجد ليا الحشو ديال الميني بطبوط، ونرجع معكم ان شاء الله باش نكملوا باش نمشي نطيب الميني بطبوط ديالي اللي خليته يختمر ليا. هي من الاحسن واخا طيب لكم الحشو ويطيبوا لكم الميني بطبوط، يعني ممكن انكم تخليوه حتى يقرب الافطار ديالكم. نكمل معكم. من الاحسن هذا الحشو هذا يعني واخا يطيب لكم خليوه حتى يقرب، يعني مثلا تبغيو تحطوا مائده ديال الافطار صافي، وعاد ديك الساعه تسخنوها وتبقاو تعمروا الميني بطبوط ديالكم باش كتاكلوهم وهما شويه سخيخنين. صافي هانتوما كي كتلاحظوا معايا راه طابت ليا الحشو ديالي. ما نعاود لكمش واحد الرائحه طالعه ديال الشرموله غزاله فمنا كتشهي. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الطريقه ديال الحشو ديال الميني بطبوط. صافي انا غادي نطفي عليها وغادي نمشي باش ان شاء الله نطيب الميني بطبوط ديالي في المقلاة. صافي انا وضعت المقلاة على النار، خليتها تسخن لي مزيان وغادي تنقصوا العافيه. وصافي غادي تبقاو توضعوا الميني بطبوط ديالكم. بسم الله. اول حاجه انكم تدهنوا الزويته وعاد توضعوا الميني بطبوط وعافيه تنقصوا منها. صافي يعني في اي بلا في اي ميني بطبوط ملي تحطوها توضعوا زويته. ديك الزويته صراحه كتساعد باش ما كتلصق لكمش وكتعطي حتى هي واحد اللون ذهبي. صافي هانتوما كي كتلاحظوا معايا صافي انا نخليها هذه يعني على هذه الطريقه انهم شويه يقبطوا راسهم مزيان، يعني ما يتحمروش، يعني نخليهم غير يشدوا راسهم مزيان وغادي نقلبهم على الجهه الاخرى. لان يعني الطريقه باش كينجحوا لكم الطيبيطات وكيتنفخوا ما تخليوهمش هانتوما كي كتلاحظوا معايا او كي كتشاهدوا على بالكم في الكاميرا راه كتنفخ. حاولوا تخليوهم يتنفخوا غير تشوفوهم يتنفخوا شويه صافي تقلبوهم على الجهه الاخرى صافي، وديك الساعه تخليوهم يتحمروا لكم ياخذوا لكم ديك اللون الذهبي. ها هما نتوما كي كتشاهدوا ما كيتنفخوا ها هما صافي واحد شويه وغادي تقلبوهم. منين تشوفوهم كيتنفخوا صافي قلبوهم، ما تخليوهمش حتى يقطوا يعني حتى يتحمروا صافي، وغادي تقلبوهم. هذه حتى هي نقلبها كذلك، حتى هذه النفخات حتى هي غادي نقلبها صافي، وغادي نخليوهم يتحمروا ليا. غادي نزيد نعمر المقلاة ديالي. ندهن زويته ونوضع الميني بطبوط ديالي يتحمر ليا. نتوما كتلاحظوا معايا هو تنفخ. ايوا حاولوا ما امكن انكم تخليوه يتحمروا من الجنيبات كاملين. ها هو تنفخ هانتوما شوفوا معايا، واخا تنفخ حاولوا حتى كتبقاو تدوروا شويه بشويه حتى يتحمروا لكم جميع الجوانب. صافي انا غادي نبقى نمشي على هاد الطريقه هذه حتى نطيب الميني بطبوط ديالي ونرجع معكم ان شاء الله. غنقرب لكم الكاميرا مزيان باش شوفوا كيتنفخوا. شتو شي كيتنفخوا هما مسخانين. حاولوا ما امكن انكم تحمروهم من جميع الجوانب غير بشويه. هذه التحمرات ماشي مشكل راهم مسخانين. ها هي هذه شوفوا لاحظوا معايا كيجيو منفوخين. صراحه هاد الطريقه ديال العجين اللي عجنت معكم راها رائعه، جربوها نتوما غادي تلاحظوا واحد يعني انها واحد السر ديال النجاح ديالها، غادي تنجح لكم 100% هاد طريقه العجين اللي درت معكم. صافي غير نتوما حاولوا تبقاو بالجنيبات هكا بيديكم، حاولوا يعني تعطيوها الخاطر شويه وتخدموا يديكم شويه باش تجي البنه في هاد البطيبيطات. صافي انا قربت نسالي بالطياب الميني بطبوط ديالي انهم شويه كياخذوا الوقت في الطياب. صافي وديك الساعات ان شاء الله ملي نساليهم بالطياب غادي نمشيو باش ان شاء الله نعمروهم بالحشو اللي صابته معكم. صافي ها هو دا الميني بطبوط ديالي وجد ليا، كذلك الحشو ها هو دا وجد ليا. صافي دابا غادي نزين ان شاء الله بالخس وبالفرماج. دابا غنوريكم الطريقه باش كي كنعمر الميني بطبوط ديالي. بسم الله. تاخذوا مقص وتفتحوه على هذا الشكل هذا
كيجي ساهل ملي كتفتحوه وما كيعذبكمش. صافي وكنحلو غير بشويه صافي. وكناخذ واحد الورقه ديال الخس كتزين اختياريه، الا مثلا ما عندكمش ماشي مشكل ما ديروهش. كذلك الفرماج اختياري، هو كيعطي صراحه هذا الخس والفرماج كيعطي يعني واحد الجماليه للبطبوط ديالنا. بسم الله. صافي وغادي تعمروا يعني واحد المعلقه تكون مملوءه على هذا الشكل هذا. تاخذ واحد شويه ديال الفرماج كتزين كذلك، كيعطي واحد المذاق رائع، كيزيد واحد الجماليه لهذا الميني بطبوط. صافي وغادي نبقى نوضع في طبق ديال التقديم. غادي نمشيو لوحده اخرى. ناخذ كذلك ورقه ديال الخس ناخذ ملعقه كبيره ديال الحشو. صافي وغادي نوضع بها الفرماج وصافي هكا. ان شاء الله غادي نبقى نعمر الميني بطبوط ديالي حتى ان شاء الله نكملهم ونوريكم الشكل النهائي ديال الميني بطبوط في الطبق التقديم. هذا هو الشكل النهائي ديال الميني بطبوط، كيجيو رائعين ولدات وكيتواتوا لنا مع مائدة الافطار خصوصا في شهر رمضان. كنتمنىكم ان شاء الله تجربوهم. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب والاشتراك في القناه باش توصلوا بكل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء.